और वही الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصبر الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع بصير الحكم العدل اللطيف الكبير العلي العظيم اللطيف الكبير العلي العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم ودود مجيد باعث الشهيد. सज्जा हाथ बुलंद करके सारे